في هذا الفيديو غادي نوريك كلشي اللي غادي تحتاج تعرفوا على الفيبوناتشي، كيفاش t'identifier les entrées ديالك وكيفاش t'identifier les trades ديالك. Donc نيشان هنايا في chart graphique ديالنا غادي ن partager معكم les détails كاملين اللي غادي تحتاجوا تعرفوهم على الفيبوناتشي. Donc اول حاجة هي غادي ن partager معكم les paramètres ديالي، تقدروا توقفوا هاد la vidéo وتكوبيو تكوليهم. هادو هما les paramètres اللي كنخدم انا بالنسبة للفيبوناتشي. Donc كوبيوهم، ديروا نفسهم. Donc الفيبوناتشي كيفاش كيتستعمل؟ بعدا بلا ما نهضروا على l'histoire ديالو، ما عندنا ما نديرو بها، غادي نمشيو نيشان لل pratique ديالنا. Donc باش ن appliquer الفيبوناتشي ديالنا خصنا نقلبوا على واحد swing low، واحد swing high. Donc خصنا نشوفوا بعدا اول حاجة هي ن identifier ال marché ديالنا، ترند ديالنا plutôt، واش ترند طالع ولا ترند نازل. كما كنشوفوا هنايا في chart graphique ديالنا هذا ديال ال BTC USD، نقدروا ن appliquer فيبوناتشي على اي marché، euro USD، ال gold، et cetera. Donc هنايا عندنا ال marché في واحد الترند اللي هو طالع. Donc باش كنجيو وكان appliquer فيبوناتشي ديالنا، donc كنجيو بعدا هنايا كن cliquer على الفيبوناتشي، كنشبروا swing low ديالنا اللي هو ادنى نقطة عندنا مع اعلى نقطة اللي عندنا. في هذه الحالة هذه كن tracer هم بالضبط بهذه النقطة هيدا، وكنشوفوا ال marché شنو غادي يديروا. Donc الفيبوناتشي ليش غادي يصلحنا؟ فيبوناتشي بعدا عندنا فيه بزاف ديال les niveaux اللي كما كتقدروا تشوفوا هنايا. عندنا ال niveau ديال 0% اللي هو اول niveau، عندنا ال niveau ديال 23.60%، ال niveau ديال 50%، 61%، 78% و 100%. اهم les zones ديالنا هما les zones اللي كيتسموا golden zone، اللي هما ما بين 78 و 50%. هادو هما اهم les zones بالنسبة لي انا. هنايا فين تقدر تاخذ entrée اللي هي مزيانه وال trade اللي هي مزيانه. Donc حنايا ما حدنا عندنا واحد swing، واحد plutôt عندنا واحد trend haussier، يعني طالع. Objectif ديالنا هو نقلبوا على ال buys. معلوم ما غاديش نجيو ونشريو وال marché هو déjà وصل واحد ال high، واحد النقطة اللي هي عاليه. غادي نتسناو ال marché حتى يعمل واحد ال retracement على واحد من هاد les niveaux ديالنا، مثلا ال niveau ديال 50%، 61%، 78%. Une fois يكون عندنا واحد ال retracement وواحد la structure اللي هي نقيه، تسمى كيفاش غادي نجبروا l'opportunité ديالنا باش ندخلوا في ال marché وندخلوا في واحد ال trade اللي غادي تكون buy. Donc عندنا هنايا ال marché ديال BTC USD. كيف ما قلنا غادي نشوفوا ال marché شنو غادي يدير، غادي نتسناوه ي mouver مزيان. Donc l'objectif ديالنا هو نشوفوا ال marché فين غادي يدير ال retracement. Donc هاد les niveaux اللي قلنا عندنا هنايا ديال مثلا 50%، 61%، et cetera، هاد les niveaux غادي نعتبروهم حنايا بحال des supports و résistances. Donc ما نقدروش نعتبروا هاد les niveaux هادو او هاد ال areas هادو غير areas générales، mais خصنا mélanger هم مع des outils اخرين بحال support résistance كيف ما كنخدم انا. Donc غادي نشوفوا ال marché شنو غادي يدير لنا هنايا. كيف ما كنشوفوا ال marché range واحد شويش، يعني la structure ديالو بقات كتمشي من جهة لجهه. ديك الساعة هودنا على ال niveau ديال 23، قرب يوصل لل niveau ديال 50%. Une fois قرب من 50% rejecta، ما وصلش بالضبط لذاك ال area ديالنا. زاد ال marché تحرك كثار، وصل لل niveau ديال 23%، rejecta plusieurs fois، rejecta جوج ديال المرات. عاود وصلنا لل niveau ديال 50%، هرسنا ال niveau ديال 50%، وصلنا لل niveau ديال 61%. Donc كيف ما كنشوفوا ال marché وصلنا لواحد ال niveau ديال 61.80%. ما بين هاد les zones كيف ما قلنا هو ال golden zone ديالنا، يعني هنايا فاش كتكون عندنا des entrées اللي هما نقيين، اللي هما واضحين. Donc نزيدو نعطيو الفرصة لل marché يبين لنا des corrections اللي هما مزيانين ولا يبين لنا واحد ال retracement اللي هو مزيان. Donc كيف ما كنشوفوا هنايا ال marché بدا كيوصل لل niveau ديال 61%، ولكن ما هرش بالضبط la structure ديالو، ولكن عمل واحد الهبطه اللي هي vraiment قويه. كان واحد ال volume اللي قوي اللي هرس ال niveau ديال 61.80%، هرس ال niveau ديال 68.60%، ولكن ما وصلش ال niveau ديال 100%. Donc حاجة اخرى، الى ال marché شبار وهرسنا ال niveau ديال 100%، يعني من 0%، من ال level ديال 0% ال level ديال 100%، شبار وهرس هاد la structure كاملة هادي، المعنى ديالها ما بقاتش عندنا حتى شي retracement، ال retracement ما غاديش يكون. Donc ال marché غادي يبدل الاتجاه ديالو، غادي يبدل complètement الاتجاه ديالو. Donc في حاله ما ال marché شبار وهرس niveau كامل ديال 100% وشبار فات ال zone ديال 100%، في هذه الحالة هذه ما غاديش نبقاو نعتمدوا على الفيبوناتشي في هذا ال niveau هذا، صافي راه ال direction راه تبدلات complètement. Donc حنايا غادي نشوفوا بالضبط شنو غادي يوقع دابا. Donc كيف ما غادي نشوفوا دابا، donc ال marché وصل قرب ال niveau ديال 100%، ولكن ما وصلش بالضبط الليلة وما هرسش هذا ال niveau هذا. غادي retester les zones ديال 68، 78 plutôt فاصلة 60%. Logiquement une fois يهرسنا ال niveau ديال 78.60% وعطانا واحد ال push اللي هو مزيان، واحد الشمعة ولا واحد ال candle اللي هي قوية الفوق، تما تقدر تكون عندنا واحد ال entrée اللي هي مزيانه. Donc كيف ما غادي نشوفوا هنايا بالضبط شنو غادي يدير ال marché، عطانا واحد ال push كيف ما كتشوفوا في هذا ال niveau هذا. بالضبط عطانا واحد ال push اللي هي كبيرة بزاف، عاود retraça مع ال niveau ديال 61%. ما فاتش داك ال zone، ولكن كانت الشمعة قوية بزاف. انا logiquement هنايا فاش غادي ندخل في واحد ال trade اللي غادي يكون buy long position، غادي نجي ونبلاصيها في هذا ال niveau هذا. stop loss ديالي ديما غادي نبلاصيه تحت اخر low اللي عندنا، غادي نبلاصيوه juste شوية من تحت هنايا. TP ديالنا غادي نعملوها في ال zone ديال 0%، اعلى high كان عندنا قبل، وغادي نبلاصيوها بحال هيدا. وغادي نشوفوا ال marché شنو غادي يدير، واش غادي يمشي في ال mouvement ديالنا ولا لا. وكيف ما كتشوفوا، ال marché بدا كيطلع، وصل لل niveau ديال 61% ديالنا، هرس داك ال niveau، قرب ال niveau ديال 50%، هرس ال niveau ديال 50%، boum boum boum، بقى كيطلع كيطلع كيطلع، مشى بالضبط في ال direction ديالنا. في هذه الحالة هذه لا قرب لل zone ديال 23%، تقدر تكلوزي ال trade ديالك، الله يجعل شي بركات، تكون خديتي واحد ال profit اللي هو مزيان. وبحال دايما كيف ما كنقول لكم في ال groupe، ديما بلاسيو break even ديالكم. une fois ال trade ديالكم دخل لكم في واحد ال profit اللي هو مزيان، بدلوا stop loss ديالكم بال point d'entrée اللي خديتو فيه باش تسيكوريزيو ال trade ديالكم. وبالنسبة اللي بغى يتريدي معنا كل نهار، لتحت في ال description غادي نخلي لكم ال lien ديال groupe تيليجرام، تما كنبارطاجيو كل نهار les trades اللي كناخذوا بطريقة 100% مجانية مع les membres. donc ال marché في هذه الحالة هذه شبر عطانا profit مزيان، بقى طالع طالع طالع. هنايا عمل واحد ال retracement، واحد correction صغيرة في ال niveau ديال 23%. نقدروا نحسبوا هذه ال zone هذه بحال واحد ال support كما كتشوفوا معنا هنايا، ما هرسش بالضبط niveau ديال 23%. donc نكملوا نشوفوا ال marché شنو غادي يدير. donc ال marché هودنا لل niveau ديال 50%، ولكن زاد بوشا، ما هرسش داك ال niveau بالضبط. هرسو واحد المرة اخرى، ولكن غير كي retester فيه. donc كيف ما كتشوفوا، قربنا ال point d'entrée ديالنا، ولكن مازال كيعطي في الطلوع، ال marché مازال عاطينا الطلوع ديالو، donc نزيدو نباسيونتيو فيه. في هذه الحالة هذه كنا soit قادرين نشدوا في ال niveau ديال 23.60%، niveau اللي هو مزيان، وغادي تكون خديتي واحد ال profit اللي هو مزيان، غالبا واحد ال ratio ديال risk to reward ديال تقريبا 2%، oui 1.8%، donc تقريبا 2% ديال risk to reward. donc نزيدو نتسناو ال marché نشوفوا بالضبط شنو غادي يدير. donc كيف ما كتشوفوا، ال marché راه وصل لل niveau ديال، كل ما كان كيوصل لل niveau ديال 61.80%، هاد ال zone هادي ولا هاد ال area هادي هي ال golden zone ديالنا، كان كيعمل واحد ال push. donc ما كانش كيهرس هاد ال niveau. هنايا شبار وهرسنا ال niveau ديال 23.60%. donc غالبا انا كنقول ال marché غادي يوصل ال level ولا ال TP ديالنا. donc كيف ما كتشوفوا، كانت واحد ال push اللي قويه، وفي هذه الحالة هذه راه غادي نكونوا صافي، غادي نكلوزيو ال trade ديالنا هنايا في هذه البركة هذه، وغادي تكون خديتي ال profit ديالك. donc باش نعاودوا، الفيبوناشي هاد les zones ديالو راه c'est des areas، واحد ال areas هادوك، واحد les zones اللي كيخليونا نشوفوا ال marché شنو غادي يدير في داك les zones. غالبا كيدير des retracements في ال golden zone ديالنا. كيف ما قلنا، les niveaux ديال ال golden zone كيكونوا ما بين 78% حتى 50%، هادو هما ال entrées المزيانين اللي كيكونوا. donc في هذه الحالة هذه اللي كنشوفوا دابا، تراسينا الفيبوناشي فاش كان ال trade طالع، نقدروا حتى نتراسيوه فاش يكون ال trade نازل. في هذه الحالة هذه غادي نتراسيو الفيبوناشي من اعلى نقطة ديالنا، يعني swing high ديالنا، وغادي نتراسيوه مع swing low ديالنا، تماك فاش غادي نطبقوا الفيبوناشي. الفيبوناشي les niveaux ديالهم c'est des niveaux اللي غادي نعتمدوا عليهم باش نشوفوا ال marché فين غادي يعمل ال retracement ديالو، باش نشوفوا واحد l'opportunité فين غادي تكون عندنا. donc اجي نشوفوا دابا في هذه الحالة هذه اللي عندنا ال marché في واحد downtrend، يعني marché ماشي هو نازل، غادي نتراسيو الفيبوناشي ديالنا. donc كيف ما كتشوفوا معنا، تراسينا في اخر high عندنا هنايا مع اخر low، swing low اللي عندنا هنايا. بهذه الطريقة غادي تستراسا. les zones ديالنا راهم هنايا. donc غادي نشوفوا فين ال marché غادي يديرنا des corrections. donc généralement غادي يديرنا des corrections في الجوايع ما بين 50، 61، 78%. donc في 50% تما كيفاش غادي تكون عندنا ال entrée اللي غادي تكون مزيانه، نقدروا نغامروا وندخلوا معاها في ال zone ديال 23%، حيت الا جينا نشوفوا هنايا قبل اللور كانت عندنا واحد liquidité هابطه، généralement غادي نسميها واحد ال support تماك ولا واحد ال résistance تماك، اللي ال marché déjà ريتيستيها في هذا ال niveau كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، كيف ما عندكم هنايا. donc غادي نتسناو normalement حتى ال marché وصلنا لل zone ديالنا ديال 78% اولا كاع ديال 100%. 100% généralement غادي نكونوا كنغامروا شوية، ولكن احسن كيف ما قلنا ال golden zone ديالنا هي ما بين 78% حتى ل 50%، تما كيفاش غادي تدبر ال entrée ديالك وال trade ديالك غادي يكون مزيان. donc غادي نشوفوا ال marché في هذه الحالة شنو غادي يعمل. donc ال marché بدا كيبوشي للفوق، هرسنا ال niveau ديال 23%، بغا يعمل واحد ال retracement تماك، زاد هرسها، عاود نزل معاها. donc boum boum boum، ال marché بدا كيطلع، وصلنا لل niveau ديال 61%، زاد عاود على ال niveau ديال 50%، ولكن روتراسا معاها نيشان، وصل لل zone ديال 78%، ولكن directement ريجيكتاها. وكما كنشوفوا مع هنايا بالضبط في هذا ال niveau هذا هنايا، ال marché كان تريجيكتا وتريجيكتا عاود هنا، وهنايا تقريبا تريجيكتا في هذا ال niveau اللي كان عندنا هنايا. هذا الخوا بالنسبة اللي كيسول شنو هو هذا الخوا اللي عندنا هنايا، هذا غير ال gap. ديال ما بين la fermeture ديال ال marché في النهار ديال الجمعة و l'ouverture على الحد بالليل. هذا هو الخوا اللي كاين هنايا، كيتسمى ال gap. Donc كيف ما كتشوفوا معنا هنايا عندنا واحد الشمعة اللي هي vraiment تريجيكتات بقوه، طلع ال marché بقوة ولكن تريجيكتا بقوه. ما ننصحش هنايا زعما انك تدخل في الصفقات، نتسناو ال marché يعطينا des informations كثار. Donc كيف ما كتشوفوا، la zone ديال 78% اللي غادي نحسبوها واحد ال résistance كانت عندنا قبل، ما بقاتش résistance، تهرست. Donc كيف ما كتشوفوا، ال marché غيعاود يروتيستي la zone ديال 78%. Donc boum boum boum، بقى كيروتيستي داك la zone، بقى كيروتيستيها مزيان. Une fois روتيستيها وصلنا، ما هرساش بالضبط، وصل ل la zone ديال 100% ولكن ما هرساش، généralement راه ما هرساش بالضبط. وكيف ما قلت لكم قبل بان الى ال marché شبر وهرسنا la zone ديال 100% في الفيبوناشي ديالنا، راه généralement ال retracement ما غاديش يكون. Donc في هذه الحالة هذا ال retracement ما تهرش بالضبط، ديك la zone ديال 100% وصل لها ولكن ما هرساش بالضبط. Donc كيف ما غادي نشوفوا هنايا، واش غادي يزيد يهرسها ولا غادي يروتراسي فيها وغادي يهودنا ل la zone ديال 78%؟ Donc كيف ما كنشوفوا، كل ما ال prix كان كيوصل ل 78.60%، la zone الزرقاء ديالنا، كان كيريجيكتيها، ما كانش كيهرسها بالضبط. من احسن نتسناو حتى تهرسنا هاد la zone هادي عاد ندخلوا في واحد ال trade باش ما نكونوش كنغامروا بزاف. Donc نتسناو ال marché يشوفوا شنو غادي يعطينا. Donc ال marché كيعاود يوصل لنفس ال high اللي قبل اللي كان عندنا وكيعاود يريتيستي la zone ديال 78% ديالنا، ولكن في هذه الحالة هذه كيف ما كتبان لنا هنايا، بحال الا la zone ديال 78% غادي تهرس. غنتسناو ال cassure ديال هاد ال neck اللي عندنا هنايا. ولا جينا نشوفوا بالضبط هنايا عاوتاني الفوقين، راه عندنا هذا واحد double top، معنى ديالو عملنا جوج ديال القمات في نفس le point، وعندنا هنايا واحد neckline اللي ال prix ديالها تهرس. Généralement هنايا عندنا واحد l'entrée اللي هي vraiment مزيانه، نقدروا ندخلوا في هاد la cassure اللي عندنا هنايا، ندخلوا في هاد ال point هذا، ندخلوا في ال sell ديالنا. Donc غادي نجيو directement ناخذوا واحد trade sell ديالنا، stop loss غادي نبلاسيوه على اخر high اللي عندنا هنايا فيه واحد 60 ديال ال pips، وال TP ديالنا نبلاسيوه في 0%. نشوفوا ال marché شنو غادي يدير، واش غادي يعطينا شي profit ولا لا. Donc كيف ما كنشوفوا، ال marché مشى لنا، دخلنا في ال drawdown ديالنا، حيت الصراحة راه ما هرش بالضبط داك ال neckline اللي عندنا في هذا ال niveau هذا، ما هرساش بالضبط، غير ريتيستاها وعاود طلع الفوق. Donc دخلنا شوية بكري، ولكن غادي نشوفوا ال marché شنو غادي يعمل، واش ال marché غادي ياخذنا stop loss ديالنا ولا لا. Donc كيف ما كتشوفوا، ال marché عاود طلعنا في نفس ال niveau اللي كان عندنا هنايا. Donc هذا ال niveau واحد le niveau اللي هو sûr، واحد strong high غادي نسميوه. مورا directement هرسنا هاد ال neckline اللي عندنا هنايا ودخلنا في ال profit ديالنا. Donc حاجة اللي هي vraiment مزيانه، عندنا واحد ال push اللي هي vraiment قوية هنايا في ال marché. Donc كيما كتشوفوا، ال marché مشى في ال direction ديالنا، وصلنا ال niveau ديال 61%، هرس niveau ديال 61%، niveau ديال 50% اللي هو ال golden zone. هذه هي ال golden zone ديالنا، هي فين خدينا ال trade ديالنا. ال trade مشى لنا في الاتجاه اللي بغيناه فيه حنايا. Donc بحال ديما، une fois ناخذ شوية ديال ال profit، نبلاسيو stop loss ديالنا ال break even باش نحميو ال trade ديالنا. Donc في هذه اللحظة ال trade راه وصلنا لل niveau ديال 23%. هنايا راه نقدروا نسيكوريزيو ال profit ديالنا ونشدوا الصفقة ديالنا، ولا نقدروا نتسناو ال marché حتى يوصل لل zone ديالنا اللي تراسيناها ك TP او لل zone ديال 0% حتى ناخذوا full profit ديالنا. Donc كيف ما كتشوفوا، ال marché راه وصل ال target ديالنا. Donc تقريبا هنايا غادي نشدو وغادي نكتفيو بهذا ال profit هذا، غادي نكونوا خدينا واحد ال profit اللي هو مزيان. Donc باش نديرو واحد ال résumé، الفيبوناشي les niveaux ديالو c'est des niveaux ديال ال retracement. كنتسناو ال prix يوصلنا لداك les zones ديالنا، donc soit la zone ديال 50% ولا ديال 78%، باش نشوفوا شنو غادي يدير، شنو غادي تكون ال réaction ديال ال marché في هذا le point هذا، باش تما كنشوفوا واش كاينه واحد la possibilité اننا ناخذوا trade. Donc فيبوناشي ديما ما خصناش نعتمدوا عليه بوحديتو، نعتمدوا معاه surtout support و résistance. هذا ال mélange هذا راه كيعطينا des résultats اللي هما vraiment مزيانين. Donc كان هذا الاخر ديال la vidéo. ما تنساش تخليو واحد ال follow la chaîne ديالنا، تخليو like، وكتبوا لي تحت في les commentaires شنو la vidéo الجديدة اللي تبغيو نصوروا لكم. كان معكم محمد، تحياتي.